Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aujourd'hui, on va faire un petit peu de conjugaison et de syntaxe verbale. Ça veut dire on va essayer d'apprendre à utiliser l'imparfait et le passé simple et en même temps, on va comprendre la valeur de chacun de ces deux temps-là qui sont utilisés dans le récit. Ça veut dire dans les histoires. Alors, numéro un, ce sont deux temps qui expriment le passé. Donc l'imparfait et le passé simple, les deux expriment le passé. Oui, regardez bien, il exprime le passé. L'imparfait, premièrement. Alors, premièrement, terminaison de l'imparfait pour tous les groupes. Pour le premier, le deuxième et le troisième groupe, l'imparfait se termine par AIS, AIS, AIT, ION, IE, AIENT. Le radical de l'imparfait ou bien à l'imparfait, c'est celui de nous, oui, à l'indicatif présent, sauf le verbe être. Donc, le radical du verbe conjugué à l'imparfait est égal à celui que nous utilisons à la première personne du pluriel de l'indicatif présent. Par exemple, nous prenons, c'est le verbe prendre à l'indicatif présent. Nous prenons. Had P-R-E-N, radical ديال nous, l'indicatif présent, c'est toujours le même à l'imparfait. Dans l'imparfait, كذلك تنقولوا je prenais. Nous savons. Save. حيدوا ديك او ان اس وداك الشيء الاخر اللي بقى لنا من غير او ان اس هو اللي غنديروا في الامبارفي تنقولوا جو سافي. ما عدا لو فيرب اتر بوحدو تنقولوا نو سوم في البريزون، ولكن في الامبارفي ما كنقولوش سوم، تنقولوا جيتي تو ايتي ليتي. دونك فوالا. اي بور لا تيرمينيزون دونك ما كاينش فيها مشكل. اي اس اي اس اي تي ايون اي اي ان تي. الراديكال راه ديال نو ديال الانديكاتيف بريزون. الا عرفت نصرفو في البريزون صافي راه حتى الامبارفي راني نعرف نصرف الفيرب. Valeur essence de l'imparfait. القيمة والمعنى ديال l'imparfait. Il exprime donc des actions qui durent ou se répètent dans le passé. إذا l'imparfait حنا ما عندناش في اللغة العربية l'imparfait. إلا بغينا نحصلوا على l'imparfait في اللغة العربية كنقولوا كان زائد المضارع. كان يمشي، كان يذهب، كان يعمل، كان بحال مثلا il travaillait كتعني كان يعمل، كان كيخدم. وهذا تيدل على الدوام والاستمرار وتيدل على الروتين وتيدل على الوصف كذلك أنه كان كيخدم مدة طويلة. 3. Le passé simple. Passé simple. Premièrement, terminaison ديال الباسي سامبل. باسي سامبل هذا كل جروب عنده لا تيرمينيزون ديالو. دونك في البروميي جروب لي فيرب اللي عندهم او ار بصفة عامة، بروميي جروب مع حتى لو فيرب الي راه واخا هو التروازيام جروب تيتصرف في الباسي سامبل بحال هاد لي فيرب دو بروميي جروب. دونك تنقولوا لا تيرمينيزون ديالو فيه عنده ا اي اس، ها هي فين شتيها ا اي اس ا اس ا ام افيك ان شابو سور لو ا ات ان شابو سور لو ا ار. ناخذ مثلا لو فيرب بارلي، جو بارلي، tu parlas في الباسي سامبل هذا. tu parlas، il parla، nous parlâmes، vous parlâtes، ils parlèrent. دونك عنده ا. كما كتلاحظوا معايا هاد لي برومي جروب تيكون فيهم ا ا اي ا اس ا ام ات. ما عدا في il troisième personne du pluriel كتولي او اكسون غراف. ما تنساوش هي او ار ار. دوزيام جروب عند دوك لي فيرب اللي عندهم اي اس تتبقى عندهم اي ديالهم، ولكن عندهم تيرمينيزون اخرى مختلفه على هاد اللي شفنا في البروميي جروب. دابا هذا الدوزيام جروب تتكون عندهم اي اس اي اس اي تي ام ايت اخ. وي لحسن الحظ ان الراديكال يعني هادشي اللي غنديرو هنا قبل من لا تيرمينيزون راه ما كيتغيرش، يبقى بحال الانفينيتيف سواء في البروميي جروب ولا في الدوزيام جروب. لا تيرمينيزون هي بحال مثلا ناخذ لو فيرب فينير نقولوها je finis، tu finis، il finit، nous finîmes، vous finissez، ils finirent. بقى لنا التروازيام جروب. التروازيام جروب تيكون عنده جوج ديال لي تيرمينيزون. وحده الاولى دايره بحال دوزيام جروب اكزاكتومون بحال هادي اللي شفنا اي اس اي اس اي تي ام ايت ايغ. كذلك هنا اي اس اي تي ام اي ام ايت ايغ. ديما ما تنساوش ليا ان شابو فنو وفو. ديما لامبارفي الميزه ديالو هو البورت ان اكسون سيركونفلكس فنو وفو. التيرمينيزون الاخرى حتى هي قريبه لهادي، حتى هي راه كنحيدو هاد اي وكنديرو بلاصتها او، حيت كتولي عندنا يو اس يو اس يو تي ام اوت اور. اذا التروازيام جروب كاينين لي فيرب لي كي ياخذوا هاد لا تيرمينيزون تكون عندهم هاد لا تيرمينيزون، وكاينين لي فيرب اخرين اللي كتكون عندهم يو اس يو اس يو تي ام اوت اور.
بقى لنا دابا الراديكال ديال لامبارفي، عفوا ديال الباسي سامبل اللي كنبغيو نصرفوا شي فيرب في اسمو البروميي والدوزيام جروب راديكال دو لانفينيتيف. اذا الحمد لله ما كيتبدلش. كناخذوا ديك الراديكال ديال لانفينيتيف اللي كاينه في لانفينيتيف كنحيدوا ليها او ار ولا اي ار ولا داكشي اللي تيكون في بروميي والدوزيام جروب اما او ار ولا اي ار، داكشي الاخر كنستعملوه وكنديروا ليه لا تيرمينيزون، اما كنديروا اي اس كما قلنا هنا في بروميي جروب، ولا كنديروا اي اس اي تي ام اي تيغ كما قلنا في الدوزيام جروب. تروازيام جروب هنا فين كاين بيت القصيد، وهاد التروازيام جروب هو اللي كيبين لينا هاد لا باسي سام تيجعلو شويه تيكون صعيب. علاش؟ لان كما قلنا قبيله في لا تيرمينيزون ديالو كاين اللي عنده اي اس وكاين اللي عنده يو اس، وكذلك كاين اللي كيتبدل. المشكله هذا الراديكال ديالو هادشي اللي قبل من لا تيرمينيزون، يعني هاد في بلاصه ثلاثه النقاط اللي دايرين هنا كاين الفعل اللي كيبقى كيما بحال لانفينيتي، وكاين الافعال اللي كتبدل. وي الوغ نرجعوا للتروازيام جروب. سيغتان فيرب غارد لو راديكال دو لانفينيتيف. ياك من بين لي فيرب اللي كيبقى عندهم الراديكال ديال لانفينيتيف بحال سورتي، جو سورتي، تنديروا ليه اي اس. جو سورتي، جالي، جو ريبوندي، هادو غالبا عندهم اي اس. جو سويفي، جو سونتي، جو ري، لو فيرب رير اتسيتيرا. دوطخ فيرب دو تروازيام جروب شونج دو راديكال. كاين بعض لي فيرب اخرين اللي الراديكال ديالهم كيتبدل، خصنا نعقلوا عليهم. خصنا نعقلوا عليهم. حنا غنديروا لي نوريكم دابا لي فيرب اللي كيتستعملوا بزاف وكيتبدل لهم الراديكال، هما اللي غنخدموا عليهم باش تبقاو عاقلين عليهم. هادو تحفظوا. الا شتي لا حفظت هادو شحال كاين هنا؟ افوار ات ها 1 2 3 4 5 6 7 8 9. نحفظ هاد التسعود هادو ونعقل عليهم ونقيس عليهم الافعال الاخرين اللي بحالهم صافي. والباسي سامب انا عارفو. اذا اللي طرح مشكل في الباسي سامب هما هاد لي فيرب هادو خصني نكون عاقل عليهم. بحال مثلا لو فيرب افوار في الباسي سامب تنقولوا il eut، جو يو، جو يو اس، تو يو عنده يو اس يو اس يو تي ام، ديك التيرمينيزون اللي قلنا. ولكن الراديكال اف من افوار ولات او. اتر جو فو، je fus, tu fus, il fut, nous fûmes, vous fûtes, ils furent. Savoir, il sut. Voir, il vit. Pouvoir, il put. Faire, il fit. Se taire, sakata. Il se tut. Peindre, sabara. El peigni, gn. Les verbes اللي عندهم اندر كلهم تيتصرفوا بحال. Construire. والافعال اللي عندهم ويغ في الاخر تنقولها كونسترويزي، كنزيدها واحد زائد. كونسترويزي. الا قلتي هنا il ur il u، هنا راه il ur في الجمع. il fut il furent il sut il surent il vit il virent il put il purent il fit il furent il se tut il se turent il peignait il peignirent il construisit il construisirent. تروازيام بيرسون ركزنا عليها هنا. علاش؟ لان الباسي سامبل غالبا كيتستعمل في لا تروازيام بيرسون، لان هاد الباسي سامبل ما صالحش للهضره، ما صالحش للديالوج، صالح غير ملي كنكون كنعاود على الشخصيات ديال القصه ديالي. وبطبيعه الحال ملي كنكون كنعاود في الريسي تنعاود ديما على تروازيام بيرسون، ما عدا بعض الاستثناءات ملي تيكون عندنا داك لو ناراتور تيعاود على راسو، تيكون عندنا لوتوبيوغرافي ولا لو ناراتور بريزون دون لي زيفينمون، عاد كندير ديك جو. Valeur de passé simple. شنو هو القيمة ديالو والمعنى ديالو؟ la même valeur que le passé composé. إذا الباسي سامبل والباسي كومبوزي عندهم نفس المعنى. هما داك الماضي اللي كنعرفو حنا عندنا في العربية. إذا بالنسبة للفرنسيين عندهم الماضي على عدة أشكال. كاين بزاف ديال الأزمنة ديال الماضي، ولكن داك الماضي اللي عندنا حنا في العربية الفعل الماضي هو الباسي سامبل والباسي كومبوزي. تنديرو فيهم واحد. مي الي اوتيليزي سول، هذا اللي تسمى كومبوزي. علاش سمينا كومبوزي؟ لان تيكون فيه لوكسيليير، تيكون مكون من لوكسيليير عدا الفيرب، تيكون كومبوزي مركب. وهذا علاش تنسميوه سامبل باسي سامبل، لانه بسيط مركبها من كلمه واحده. اذا لو باسي كومبوزي مي الي اوتيليزي سولمون ا ليكري. فوالا. اذا هذا الباسي سام كيتستعملها في الكريه في الكتابه، ما صالحش للديالوج. بينما باسي كومبوزي اللي حقق واحد الشهره كبيره وتستعمل بزاف. علاش؟ لانه كيكتبوه وكيدويو به، صالح للغه ديال الكلام الهضره، وصالح للكتابه. والباسي سام صالح غير في الكتابه، في اللغه الكتابيه ان نيفو دو لونغ تري هو، يعني واحد المستوى ديال اللغه اللي تيكون عالي ملي كتعاود في الباسي سامبل. دونك اون نوتيليز با لو باسي سامبل بور بارلي. سونس دو باسي سامبل اون عرب وبالعربيه هو الماضي البسيط تيتسمى. اكزومبل الا قلنا il criait هي صرخه،
je répondis هي أجبت. داك الماضي اللي عندنا. Donc il exprime une action du passé qui se passe une seule fois sans se répéter. Oui. J'ai dit donc sans se répéter et sans durer très longtemps. إذا ملي تنقول صرخ هذه دازت بسرعة. دخل خرج صعد ذهب تكلمات هادو كلهم باسي سامبل. وملي كنبغي نقول وكان يذهب الى المدرسه مثلا كان كيمشي للمدرسه يعني راه عام هو كيمشي تندير لامبارفي. كان هذا الراجل طويل القامه كان مثلا تندير لامبارفي إلي تي غران. اذا لامبارفي هي كان زائد المضارع ولا زائد شي حاجه والباسي سامبل هو الحاجه اللي وقعت مره واحده هي الماضي اللي كنعرفوه. Généralement, on utilise l'imparfait pour décrire. Le passé simple pour raconter. Oui, المعروف اسمه أن هذا الباسي l'imparfait كنستعملوه للوصف ملي كنبغيو نوصفو كيفاش كان الإنسان كيفاش كان كيمشي كيفاش كان اش كان كيدير ذاك الوقت اللي اسمو شي حاجة ديما كتستغرق وقت طويل. الباسي سامبل كنديرو لشي حاجة اللي دازت بسرعة وتبعتها حاجة أخرى. الأحداث غادية متتابعة. هذه هي الحكاية. الحكاية شنو هي؟ هي أحداث متتالية تيدوز هذا ويمشي فحالو ويتبعو الآخر وأحداث غادية الأحداث. ملي كتكون شي حاجة اللي كتبقى مستمرة واحد المدة طويلة وهي واقعة ندير لامبارفي. L'imparfait répond à la question comment. كيف كان. Comment se déroulait. Comment était un fait. Une personne. Un animal. كيف وقع الحدث. كيف كان ذلك. كيف Le passé simple répond à la question quoi. أشنو وقع. Qu'arrive-t-il. Les deux temps sont utilisés dans la nouvelle. كنستعملو ملي كنلحقو قصة قصيرة. Notez bien, le passé simple peut être remplacé par le passé composé. Et voilà donc pour le passé simple et pour le passé composé. Une petite explication. Je vous souhaite bonne chance.